Salut les amis, comment ça va? لاباس عليكم؟ انا توحشتكم بزاف. جيسبر كو سي بارطاجي، جيسبر كو توحشتوني نتوما. بون فوالا، هاد النوبه غادي ندير اون فيديو ديفيرونت على كاع لي فيديو اللي كنت كندير اوبارامون سو يوتيوب. ان فيت بغيت نبارطاجي معكم مون اكسبيريونس دي زيتود ici au Canada et aussi mon expérience professionnelle. نتمنى فريمون نفيدكم. الصراحه قررت ندير هذا الفيديو ولكن غادي تكون ترونسبارونت، غتكون فريمون الشفافيه. داكشي اللي دوزت من داكشي اللي دزت منه كامل وداكشي اللي دوزته كله غادي نقولوا في هذا الفيديو هادي، باسكو كيجيوني بزاف دي كيسيون بارابور aux études ici, par rapport à mon expérience professionnelle, par rapport à شنو تندير، شكون انا et tout ça. Donc je me suis dit pourquoi pas partager une vidéo comme ça peut aider plusieurs personnes، غادي تعاونكم وتعطيكم une idée على comment ça se passe ici ونفيدكم فيها. ما تنساوش تكتبوا لي لي كومونتير و دوت كيسيون سي vous avez. انا كنقرا كاع لي كومونتير وكاع لي كيسيون كنجاوب عليهم. دونك on commence. durant toute la période فاش كتكون يلاه توصلي كيبقى يبان لك غير حاجه وحده كو او مون ديو شنو هاد لا ديسيزيون خديت، بغيت نرجع للمغرب. دونك باش ترجع للمغرب نتا يلاه جيتي، اولا خاسر زباد الفلوس ونتا يلاه جيتي، دونك خصك تخدم شويه مازال عندك في الدماغ ديالك كو ما عجبكش 100% الحال كتفكر ترجع. دونك انا كومون جي كومونسي بار ان بتي بولو، خدمت ان سوبر مارشي في الكوتي ديال لا شاركوتري. دونك وي خدمت في هذاك لو كوتي، حيت هذاك هو لو طرافاي اللي كان ديسپونيبل وهذوك هما اللي عيطوا لي باش نخدم فيه. باسكو غير كتحط رجلك هنايا اي خدمه دومونديتي ليها، حطيتي السي في ديالك فيها تيدومونديو لك اون اكسبيريونس دو طرافاي. وانا يلا حد واصله جوني اوكين اكسبيريونس دو طرافاي ici au Canada. دونك اي امبلوا كان محتاج فريمون الناس وكان محتاجني نخدم فيه وقالوا لي اوكي تو كومونس جو كومونس، ما كنخدمش حتى شنو غنخدم حيت لو بوزوان اللي عندي هو نخدم و جو دو افوار اون باي. بون فاش كتوصل كيجي كلشي مبدل عليك، الماكله، الماء، الناس كيهضروا ما كتعرفهمش، ما كيهضروا ان فرونسي مي ما تعرفهمش اش يقولوا، كيخصهم يقولوا الحاجه ويعاودوها عاد باش كتفهم شنو بغى يقول لك. والله العظيم جو بورت داروها بليزيور. بعد شي نوبات كيهضروا كنبقى نقول غير وانا ما عارفاش حتى اش يقولوا، باسكو واخا تهضروا في ان فرونسي ديك لاكسون ديالهم شويه معكله والودن ديالنا ما معوداش عليها. دونك فوالا بديت كندفع شويه لي سي في، كندفع في نيمبورط او نيمبورط كوا، وكاين اللي كيعيط وكيدوموندي لك اون اكسبيريونس بروفيسيونيل هنايا في كندا، وانا ما عمري خدمت هنايا. دونك كاي واحد يلاه وصل ما عندوش ليكسبيريونس ايسي، دونك بيان سور ما عندكش. دونك كيوصل واحد النهار كيعيطوا لي كنمشي نخدم. فين خدمت؟ اول خدمه كنعقل عليها خدمت في ايجيا، خدمت في الكوتي شاركوتري. وي شكوني ريان د لا شاركوتري، ما عارفاش كندير نقطع عندهم واحد لا ماشين مي هما كيفورميوك وتيعطيوك تيوريوك كيفاش. فاش دخلت بديت الخدمه لو بو ديالي هو ماركي كوم كوا كراني خدمت هنا باش تكون عندي بديك الخدمه الاولى. هذيك هي ليكسبيريونس بروفيسيونيل اللي باش كتبدا، يعني حتى الا بغيت نبدل خدمه اخرى هذه ما عجبتنيش نقول لهم راه ديجا خدمت في البلاصه الفلانيه. دونك سي كوم سا كو فو باتيسي ليستوريك بروفيسيونيل ديالكم. دونك ابري سا بديت في لا شاركوتري بحال اللي كنقولوا حنا في المغرب تكزرت، سي ا بوبري لا ميم شوز. دونك تعلمت شويه كومون سا سباس. ابري سا بديت نقول بلي شنو هاد الخدمه هادي، دونك جو فولي كيلك شوز دو ميو. ابري سا خدمت كوم كيسيير، تعلمت الفلوس، تعلمت كومون سا مارش لا كيس اي تو. ابري سا جو مي سوي دي او مون ديو واش انا نبقى في لا كيس ديما؟ انا انسانه طموحه جايه لهنايا بور étudier باش نخدم خدمه زوينه. لو بو ديالي سيتي دافوار ان ستاتيو بروفيسيونيل وتكون عندك فريمون شي حاجه زوينه، ماشي غنبقى انا خدامه لي بتي بولو. سي بيان دو كومونسي افيك لي بتي بولو باسكو هذيك لي بتي بولو هذوك تيعلموك بزاف د الحوايج. دونك تعلمت الفلوس، تعلمت كومون سا مارش لو سيستيم، تعلمت نهضر، تعلمت نفهمهم شنو تيقولوا. ابري سا طلع لي الصراحه في راسي هذيك سوبر مارشي كتجي لابسه اللباس ديالهم. انا جو فولي اوتر شوز، جو فولي فوار لو كندا، جو فولي فوار لو مونريال، جو فولي فوار لي سونت كوميرسيو، جو فولي فوار كوم فهمتيني. بغيت نشوف حاجه اخرى باش النهار كله نبقى محبوسه في سوبر مارشي، سيتي با بور موا. دونك
مشيت ابخي سا كندفع لي زوتر سي في، انا خدامه وكندفع دوتر سي في. دونك عيطوا لي واحد الماغازان دو فيتمون بحال ستيل اشانام، ماشي بحال ستيل اشانام مي جوست بور فو دوني اون دي، سي ماغازان دو فيتمون سميتو تريستون معروف هنايا. دونك بديت كنخدم تماك. الخدمه الاولى اللي لقاو لي باك ستور، سا فو دير فو نو فويي با لي كليون، فو توشي با لا كاس، ما كتوريوش الحوايج، ما كديروا حتى شي حاجه، نتوما كتبلاصيو الحوايج في لي زيتاجير اون اريير. سا فو دير ملي كتبدا الخدمه وانت اون اريير ما كتشوف حتى شي واحد، جوست لي كوليغ اللي خدامين معاك. وفاش كتسالي كتمشي بحالاتك. او مون ديو جو مي سو دي نو نو سا سي با بور موا جو فولي اوت شوز، و تا الخلصه باغور سيتي با غران شوز. Donc après ça, je me suis dit, là, les petits boulots, c'est pas pour moi. Comment je vais commencer mes études et qu'est-ce que je veux comme programme. Donc, Anna d'ailleurs, j'adore l'hôpital. تاني حاجة وهو كنسمع على soins infirmiers ou infirmières, c'est très bien payé au Canada. Donc, بديت كنقلب comment je vais commencer mes études ici au Canada. Donc, شنو درت؟ أنا جاية من المغرب، جي ان باك baccalauréat عندي littéraire, je ne suis pas scientifique. فاش قريت les soins infirmiers, je n'étais pas une étudiante étrangère. كانوا عندي les papiers ديالي، j'étais une résidente permanente هنايا في كندا. دونك كنخلص بحال اللي كيخلصوا كاع الناس هنايا اللي عندهم les papiers ديالهم. كنا كنخلصوا environ 200 et quelques la session. وكنخلصوا هاد 200 كلك فيها ديال لا سيسيون، فيها لاسيورونس اي تو، ولكن كاينين دوت فخي ديال الكتوبه اللي كتشري وداكشي اللي كيطلبوا لكم تشريو بها باش غادي تقراو لا سيسيون كي فا كومونسي. دونك سي سا، وكتشري يونيفورم باش غدوز لي ستاج. Donc c'est ça. Donc ما كانوش des prix exorbitants parce que un an j'étais résidente permanente. Pour les gens qui n'ont pas de papier, هادوك حاجه اخرى. C'est pas la même chose. يطلبوا في هذا البروغرام mathématiques, la chimie et aussi la physique si je me trompe pas. في secondaire 5 ستكون عندك، ça veut dire في الباكالوريا في لي بولتان ديالك خصك تكون قاريهم. انا ما عنديش، je suis littéraire. Donc شنو مشيت درت؟ مشيت je me suis inscrit في واحد ليكول des adultes باش نقرا، باش نغاترابي لي ماتيير كو جي با. هاد لي كور هادو كاينين الناس بحالي اللي خصهم يقراو هاد لي ماتيير باش يتاكسبتاو في دي بروغرام هما باغيينهم يونيفرسيتير، وكاين الناس اللي سقطوا في الباك في هاد لي ماتيير هادو تيعاودوهم باش يديكروشيو الباك ديالهم اللي هنايا كيعيطوا له سكوندير 5. فوالا قريت ودابست مع داكشي. ايماجيني راه ماشي ان كور كو تو تو ديبلاس والاستاذ تيشرح لك وتيدير لك التبارن بحال داكشي ديال المغرب. نو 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 سي دي كور اللي كتاخذهم كيعطي الاستاذ كاين وانت عندك الكتاب وانت كتشرح لراسك وكتقرا لراسك، ولا ما فهمتيش شي بروبليم كتمشي عنده يفسر لك. دونك سي با بحال المغرب. دابست مع ديك لي 3 ماتيير وخديتهم. Après ça, شنو كيجي لا بيريود دانسكريبسيون باش كدوموندي اون انسكريبسيون. انا بديت بلو سيجيب صراحه، لحقا جيتي مال انفورمي او ديبي، كان بامكاني نمشي لونيفرسيتي نيشان مي سي با سا سكو جي في. داكشي باش مزيان تانفورما على سورس، ما تبقاش تسمع غير فلان قال لك وفلان تاني قال لك غلط، بي سي با غراف. دونك بديت بالسيجيب، دفعت اون كانديداتور، جيتي ريفوزي 2 فوا. بوركوا؟ ماشي حيت الدوسي ديالي ما مزيانش، حيت تياخذوا لي ميور دي ميور، حيت سي ان بروغرام كونتاجونتي وماشي بزاف ديال لي سيجاب كيعطيوه. على لا 3e demande جيتي اكسبتي. دونك لي 2 فوا اللي دفعت فيهم ما فقدتش الامل، قلت انا جو مو فوا با فير اون اوت بروفيسيون كو سا. انا هادشي اللي باغا، وانا عرفتي شنو جي اون تيت دور، راسي قاصح، ولا بغيت الحاجه كنبقى عليها الحمد لله بجد الله حتى كنوصل لها. سي كوم سا الصراحه اللي خصكم ديروا. جو سي كو سي با ايفيدون بنادم دغيا بعد النوبات كيبيسي لي بغا، مي tu peux تبرد واحد شويه، ولكن تخلي لوبجيكتيف ديما في راسك وتلقى له ان موين باش توصل ليه. Donc c'est ça شنو درت. Après ça j'étais acceptée, j'ai commencé. C'était difficile. Le programme c'était très difficile pour moi. Ça نهضر على mon expérience
personnel. C'était très difficile pour moi. C'est très difficile pour moi parce que au début, sachant que je suis littéraire, هادي وحدة. تاني حاجة parce que j'avais beaucoup de problèmes personnels durant les 2 ans du début du programme. C'était difficile à gérer tout ça. C'était vraiment très difficile. عرفتي دابا تنهضر معاكم الصراحة وبحال اللي كنرجع للور و je me rappelle des affaires. Donc après une année d'études, كان يمكن لي نخدم كوم بريبوزي وبينيفيسيير. شنو هي بريبوزي وبينيفيسيير؟ هي كتخدم في ان اوبيتال، كتعاون كدير مثلا لي تورني لي سورفيونس، كتعاونهم ياكلوا فاش كيجي وقت الماكله، كتعاونهم سوان ديجيان. شنو اخر؟ عندك سوان ديجيان، عندك الماكله، عندك لي تورني. المهم سي جوست زعما هاد اللعيبات هادو اللي كتقدر ديرهم كوم بريبوزي. سيتي تري بيان بايي صراحه. دون لو طون سيتي $16 لور. سيتي بيان كوم اون اتيديونت. ما كنتش كنخدم على طون بلان، غير وقت لي ويكاند اللي ما كنتش كنقرا فيهم كنمشي نخدم فيهم. اي اوسي بور افوار اوسي ديكسبيريونس، حيت فاش كتبقى في ديك لوبيتال كيقدر يونجاجيك ابري فاش كتسالي لي زيتود ديالك. بديت شويه في لي سي اتش اس ال دي، زعما في لي بيرسون في لي ميزون دي بيرسون اجي. سيتي تري ديفيسيل تري لور. كان ظهري صراحه كيحرقني. كنجي للدار كاو. دونك جيتي شانسوز. ابري سا اكسبتيت في ان اوبيتال بسيكياتريك اللي كنديرو جوست لا سورفيونس. دونك سي دي جون اللي مرض عقلانيا. دونك بور لي زعما tu peux pas faire grand chose avec eux, ils n'ont pas besoin d'aide زعما pour autre chose, c'est juste la surveillance. C'était vraiment super صراحة parce que l'école ou le travail, au moins le travail كان شوية léger. Donc دوزت عام خدمت. Après ça j'ai fait c'était vraiment très difficile وخديت une année off ما كملتش. علاش؟ parce que j'avais pas la tête aux études. J'avais pas la tête aux études, j'avais beaucoup de choses, j'ai passé par plusieurs épreuves, c'était très difficile. شي واحد بحالي كان يلاشي. Je vous jure, شي واحد بحالي كان يلاشي parce que j'avais beaucoup de problèmes personnels à régler. Les études, c'était très difficile pour moi, c'était trop loin. كنت كنسكن مثلا في l'est, كنمشي نقرا في l'ouest. Ça me prend environ 1h30 métro plus autobus aller. عاود autobus métro et un autre autobus باش نرجع لداري. دونك فريمون الصراحه كون ما كانش شي واحد كما كنقولوا حنا حار وباغي يوصل ما يكملش. لي ستاج كاتاستروفيك. لي ستاج كاتاستروفيك. تقدر تجيب مزيان مثلا تجيب دي 80 75 90 في لا تيوري وفي لي ستاج تقدر غير تبدا ووجهك ما يعجبش الساده، ولا مثلا لو فيلينغ ما يدوش، ولا شافت ان بتيت افير تقدر تسقط في ستاج ديالك. فاش كتسقط في ستاج ديالك صافي دير العام ديالك مشى. ماشي العام جو دير لا سيسيون ديالك مشات، حيت هنايا سا مارش بار سيسيون 6 موا ماشي العام كامل. ماشي هو ما سا مارش با بالعام، ماشي بحال المغرب. انا ماشي جو نو سوي با سيانتيفيك، جو سوي ليتيرير. دونك هاد القرايه اللي قريت راه ماشي بحال المغرب، راه كنقراو فريمون لا بيولوجي، كنقراو تو سكي سيانتيفيك، كنعرفوا الدم كيف كيدور لا سيركولاسيون سانغين كيفاش كدور، كنقراو كيفاش نيكزامينيو. راه بحال اللي تقول حنا طبا غير بلا ديبلوم ديال الطبيب، ما كندياغنوستيكيوش، ولكن نقدروا نعرفوا غروسو مودو شنو فين كاين البروبليم وهذا. دونك ساليت هذا ديالي. سيتي ان سولاجمون، سيتي فريمون سولاجمون فاش ساليت لي زيتود ديالي. باسكو دوران شوف الحياه فاش كدوزو من الحياه بزاف د الحوايج، بزاف د الناس كتلقاوهم في الطريق ديالهم، في الطريق ديالكم، اما كتكونوا كتعرفوهم ولا عاد تعرفتوا بهم، تيقدروا يقولوا لكم في الوقت اللي نتوما مثلا اون بيريود دو كومون جو بوغي دير، الوقت اللي نتوما فشلتوا في شي حاجه ولا عندكم مشكل ولا المهم سافا با، فعاود هما ما يشجعوكم، كيزيدوا يهبطوكم. bah finalement tu n'es pas faite pour cette profession. تقدروا pour ces études là, pour cette profession تقدروا تصادفوا الناس يقولوها لكم. الساد une copine, un membre de la famille, quelqu'un juste comme ça اللي حاضر على شي حاجه شافها يقدر يقولها لكم. alors que نتوما
غير كيتجمعوا عليكم بزاف د الحوايج في وقت واحد وكتقدروا تفشلوا في شي حاجه. دونك انا اللي نقدر نقول وهو انا الصراحه ما عمري بيرميت لشي كومونتير ديال شي حد يحطمني. علاش؟ حيت ما كاينش اللي كيعرفني قد راسي انا. واش فهمتوني؟ ما كاينش اللي يقدر يعرف الانسان علاش قاد وعلاش ما قادش الا هو. ما تسناوش واحد اخر اللي يشجعك. مرحبا، سي بيان دي تونتوري افيك دي جون بوزيتيف اللي يقدروا يوصلوكم، باسكو فاش كنتموتيفاو راه سي كوم ان كاربورون اللي كيعاونكم باش تزيدوا لقدام. ما تخليوش ان كومونتير نيجاتيف ولا شي حد باغي يهبطكم بالعاني باش يزيد هذيك سا فو ديفيني با. هادشي اللي بغيت نقول لكم. دونك فوالا ساليت لي زيتود ديالي. الناس كيقراو 3 سنين، انا قريت 4 سنين، سي با غراف. المهم هو ساليت وخديت الدبلوم ديالي اي جيتي ترو كونطونط. ياي ساليت. بون فاش ساليت دونك جيتي انغاجي رابيدمون، بديت الخدمه. جو ترافاي كوم انفيرميير. الصراحه بديت في نوتر دام، ابري تا مشيت للشوم. اللي بغيت نهضر لكم على ليكسبيريونس دو ترافاي وهي لا علاقه بالقرايه. الخدمه لا علاقه بالقرايه. الخدمه حقاش فاش بديت نخدم لقيت دغيا ان رومبلاسمون. عطاوني ان رومبلاسمون دو جور، ان ويكاند سور دو، يعني ان ويكاند كنخدم وان ويكاند ما كنخدمش. دونك سافا تري بيان. قيت في لونيفرسيتي، كندير دابا لو باك ديالي ا ديستانس و اوسي جو مونت مون بروبر بروجي. الا كنتو طموحين باغيين توصلوا، عارفين شنو باغيين، سولو سي با موفي. سولو، قلبوا سور انترنت، دومونديو الناس تعاونكم. ما عرفتوش شي حاجه سولوها. انا راه كنت كنتقاتل باش نوصل لداكشي اللي بغيت. كنشوف راسي مثلا لا ماتيير ما فهمت حتى حاجه، الشينويه كنقرا، مي جو مارونج باش نشوف شنو لامبورطون وشنو يقدر يتحط، شنو هو لامبورطون اللي الاستاذ غيسول عليه. وكنمشي مع لي جروب اللي هما كيديروا بحال يفون دي زيتود كي اتوديو اونصومبل، وانا كنكون معاهم باش اللي دخل هو هذاك اللي دار كل شيء وما وصلش الا لكن ربي ما مكتبلكش. اما سينو الا درتي toutes les chances de ton côté, je suis certaine que vous allez y arriver. لي ستاج اللي كنا كندوزو بادي جروب، كل جروب وين اوبيتال غيمشي، كل جروب ومع الساد، وكل جروب ان كار كاين 2 جور، الاغلبيه كانوا 2 جور. كاين اوسي دي ستاج دو سوار. دونك انا حيت كنت ساكنه في ليست وكانت المدرسه ديالي في الويست، دونك حتى لي زوبيتو كانوا في الويست. دونك كنت كنعقل، كنت كنركب اول طوبيس جوبونس مع 5 الصباح كيبدا. اول طوبيس الظلام تقول الليل كنركب انا وشي 3 ولا 4 الناس في الطوبيس بعد نوبات غير جوست لا بروميير. انا اول مترو كنت كنقبطو هو انا باش نبدا باش نوصل في الوقت للسطاج ديالي، حيت كما قلت لكم ليكول كانت بعيده بشي ساعه ونص ولوبيتال كيكون بعيد اكثر ب 2 زور دو طون. دونك بور سارونجي خصك تخرج بكري. دونك سيتي با ايفيدون لي ستاج، وخصوصا لي ستاج عندك البعد التكرفيس. و اون بليس دو سا فاش كتوصل لي ستاج ديالك سون ديفيسيل، tu n'as pas d'expérience. بعد الناس كينساو que tu es là pour apprendre. Beaucoup de besoins de travail comme infirmière. Qu'il y a plusieurs quarts de travail. Tu peux travailler de jour, de soir. Tu peux travailler de nuit aussi. Donc, كل واحد selon la situation familiale dialo. Tu es quand même bien payé. Je vais vous dire que par rapport au travail que tu fais, ça dépend où tu travailles, mais grosso modo, tu es quand même bien payé. Très flexible. يمكن لك تخدم بلوس دور الا كان عندك الوقت وعندك الجهد. يمكن لك مثلا واخا تكون انت كتخدم ديجا ا طون بلان، tu peux t'ajouter d'autres jours اللي دير فيهم ان طون سوبليمونتير. بزاف كنعرفهم هما من النوع ديال لا بيرسون اللي الكتاف ديالها باردين. يعني يمكن لا تخدم خدمه هنا وتقول لك عييت، تخدم خدمه اخرى وتقول لك عييت سا با مارشي، تخدم عاوتاني خدمه. ما تعولوش على لي كومونتير وما تبازاوش على لي زيكسبيريونس ديال بنادم هو اصلا فاشل. الا جيتي تشوف راه تيقول لك الصراحه الخدمه هنايا سي ديفيسيل، ما لقيتش خدمه. سي با فغي، الخدمه موجوده، خص غير اللي دراعو سخان وباغي يخدم وباغي يدير المستقبل ديالو. هنايا اللي موجود الخدمه، كاينه الخدمه.
اللي موجود باش يضحي ويدير دي ساكريفيس ويدير دي اوبجيكتيف يكون طموح يوصل. لي زامي اون اريف على فان د لا فيديو. نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو ديال هذا النهار، نتمنى نكون فدتكم. الصراحه جو توني انورميمون باش نشارك معكم مون اكسبيريونس بيرسونيل في الترافاي وفي القرايه. ما تنساوش انا عاودت لكم داكشي اللي دزت منه. سافو با دير كو القرايه انا جاتني صعيبه في هذا لو بروغرام هذا، كنتوما غادي تجيكم صعيبه اوسي. شاكان سون باجاج، شاكان شنو ديجا قاري، شاكان انا الصراحه بغيت نبارطاجي معكم مون اكسبيريونس، ما نغير فيها ما نزيد فيها، غير باش نعطيكم اون ايدي كو واخا تكون حاجه صعيبه واخا تكون حاجه ديفيسيل سافو با دير امبوسيبل نوصلو. Au contraire, ça veut dire que chacun reçoit un moyen comment y arriver, ou chacun يمكن انا j'ai travaillé fort pour arriver واحد اخرى مثلا ولا واحد اخر ديجا تبارك الله ديجا سيانتيفيك ولا ديجا طبيب في بلادو. ان شاء الله ربي يوفقكم ويوصلكم داكشي اللي باغيين. Je vous adore et gros bisous et à la prochaine vidéo.